السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. احبائي الاعزاء، نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الكيك او ميني كيك سهل وكيوجد في الحين وشكل رائع وبدون قوالب. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير وكذلك طريقه التحضير. نبداو على بركه الله. عندي هنا 3 البيضات، 2 معالق كبار ديال بودره الكاكاو المر، او ممكن ديروا 2 ساشيات. عندي هنا ساشي الفاني، ساشي واحد ديال خمار الحلوى من وزن 8 غرام، نص كاس ديال الزيت روميه، كاس ديال الحليب كنعبر بكاس العنبه، كاس ديال السكر سنيده. وبالنسبه للدقيق غادي ندير كاس ونص، ما حطيتوش هنا، كاس ونص كنعبروا ديما بكاس العنبه. اول حاجه غادي نديرها، غادي نجيب هنا فاش غادي نخفق البيض مع السكر مع الفاني. غادي نطلع هذا البيض مع السكر والفاني مزيان حتى يبيض ليا. بقاو معايا تشوفوا الطريقه جد سهله وما كتاخذش الوقت في الفرن حتى هو. وفي هذا الاثناء وانا كنخدم راني شعلت على الفرن على درجه الحراره 180. ما كتشوفوا معايا ها هو تجانس ليا مزيان صافي. الا بغيتو تخدموا غير بالطغاب ديال اليد ماشي مشكل، المهم يتجانس لكم الخليط مزيان. وغادي نضيفوا هنايا الزيت. نسيت ما قلت لكم ضروري قبصه الملحه. الملحه هي اللي كتثبت لينا اللوغو، ضروري ديروها في اي وصفه. وغادي نديرو كاس ديال الزيت، نخلط شويه، نص كاس عفوا، ونضيف الحليب وهنا غادي نضيف الكاكاو والخميره والدقيق مغربلين ديما يتغربلوا. هانتوما ها هو الكاس، وغادي نضيف عليه الكاكاو وغنضيف عليه الساشي ديال الخماره. غادي نخلط كلشي هنا. تخدموا غير بالفوي، يعني الا ما بغيتوش كاع ديروا الطراب هنايا ماشي مشكل. هانتوما شتي كون خليت الدقيق والخميره ما غربلتهمش والكاكاو غادي يبقاو ليا الكويرات غادي يبحنوني في العجينه. باقي غادي نضيف نص كاس ديال الدقيق. نزيد دابا نص كاس ديال الدقيق مازال.
وعلى حسب النوعيه ديال الدقيق. كاين اللي غادي يحتاج لك غير كاس ونص، كاين غادي تحتاج اكثر. هانتوما غادي نغربلو كذلك. صافي نخلط نحيد كاع من الجوانب. صافي ملي كيكون الدقيق مغربل يعني راه ما تخافوش منه، ما غاديش يبقى لكم دوك الكويرات ولا، راه مزيان. هانتوما نوريكم دابا كيجي عجين ديال الكيك عادي. دابا غادي ناخذ واحد الطاوه وغادي نفرش فيها ورق الزبده، ضروري من ورق الزبده باش ما كيلتصقش لنا الكيك. الا ما كانش غادي دهنوا الطاوه ديالكم مزيان بالزبده وترشوها بالدقيق باش ما كتلصقش ليكم. صافي كيف ما كتشوفوا معايا خديت الطاوه راني درت فيها هاد ورق الزبده، حاولت نخليه طالع هكا من الجناب. صافي غادي نخوي فيه دابا هاد الخليط ديالي. بسم الله. وغادي ندخلو الفرن سخون كي قلت لكم على درجه الحراره 180 وغنشعل ليه غير لتحت. بالنسبه للوقت 15 دقيقه حتى 18 20 دقيقه ماكسيموم 20 دقيقه. صافي راه كيطيب لكم الكيك ديالكم. نحاول نجيبو هكا الجوانب نملأ هكا، كنجرمر الوسط وندفع هكا القناة، كنجر وندفع القناة باش ما كتكونش ليا الطبقه بيضاء وتبقى ما فيهاش. صافي دابا غادي ندخلو ونتلاقى معكم من بعد. بالنسبه للتزيين عندي هنايا 4 لتر ديال الحليب، غادي نضيف عليه ساشي ديال كريم شونتيي اي نوع بغيتو، فاني اللي بغيتو لكم الاختيار. وغادي نحتاج كذلك الموز، هادشي باش غادي ندير الحشوه ديال هاد الميني كيك. غادي نطلع هذا صافي كيف ما كتشوفوا معايا. ها هو لا شونتي ديالي طلع، ها نتوما كيف ما كتشوفوا منقار العصفور باش كتعرفوا بلي صافي راه مزيان. هنا غادي نحتفظ به في الثلاجه حتى كيطيب ليا الكيك ديالي وكنقطعو ويبرد. عاد كناخذ هاد الشونتيي باش نخدم به ديما. هذا باش كيطلع لكم دغيا ما كياخذش لكم وقت كثير وكيعطيكم يعني هاد القوام بحال هكا. هانتوما راه واخا نقلبو هكا ما غاديش يتكب. ها هو ديروه في الثلاجه، ديروا الشونتيي ديالكم في الثلاجه وكذلك الحليب وحتى هذا ديال الباطيط حتى هما كنديروهم في الثلاجه باش كيبردوا كاملين ودغيا كيطلع لينا الكريم ديالنا. هانتوما من بعد ما طاب ليا الكيك ديالي كما كتشوفوا كيجي رائع. غادي ناخذ واحد الساكل بحال هذا داير الحجم اللي بغيتو، صغير متوسط كبير. انا خديت هذا متوسط وغادي تقطعوا به بحال هكا
بحال هكا. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيجي واعر رطب، هانتوما وزوين. صافي غادي نستمر حتى غادي نقطع كاع هاد الدوائر اللي غادي نحصل عليهم شحال من قطعه. وبالنسبه لهذا الشيء اللي كيشيط راه ما غاديش يضيع، هو غادي نستعملو في التزيين. هانتوما ساهل، خدا ليا 15 دقيقه في الفران، ما خداش ليا بزاف ديال الوقت. هانتوما ما شاء الله راه كيخرج كميه مزيانه. غادي نكمل نغيروا من الشكل ديال الكيك العادي. هانتوما شوفوا شحال ديال القطع حصلت عليهم. ممكن تحصلوا على اكثر من هكا الا زاحمتوا يعني البلايص، راه تحصلوا على اكثر من هاد القطع اللي حصلت عليهم انا. هانتوما 2 4 6 8 10 12 القطعه اللي حصلت عليها. هذا اللي شاف ليا دابا غادي ناخذو، غادي نفرتو، غادي نديرو في الهاشوار ونضرب به غير واحد الدوره حتى كيتفرست ليا. هانتوما معايا غادي ناخذو نحاول نقطعو قطع صغيره غير هكا، نوضعو. اللي ما عندوش الهاشوار راه يمكن ليه يفرتو بيديه، ولكن كيجي شويه صعيب باش يتفرتش باليد. كنظن ضروري من هاد الاله. المهم غادي ندير واحد الكميه بعدا حتى غادي نطحنها او نفرستها. نزيد لي مازال واحد الدوره. صافي يكفي هكا مزيان. هانتوما شفتوا كي كيجي كيتفرسس كامل. غادي نكمل الكميه ونتلاقى معكم. صافي كيف ما شفتوا معايا راني وجدت كلشي. دابا غادي ناخذ هاد لاكوش، انا عندي هذا جيتابل، غادي ندير فيه هذيك الكريمه اللي طلعت معكم هكا. نحاول نديرها كامله في هاد لاكوش. شتي الطريقه باش ما نبقاش معذبه معاه ونشدها وكذوب ليا في يديا. كنديرو كاس هكا يكون كبير، الحجم ديالو يكون كبير وصافي كنسهل عليا العمليه. ندير فيه كاع ديك الكريمه اللي عندي كامله الشونتيي. بغيتو تزيدوا على شي نكهه زيدوا، بحال بغيتو تزيدوا على النيدو ولا يعني الا بغيتو تزيدوا تكون غنيه اكثر لا تكونوا كتسيا. انا كنوريكم ديما حاجه بسيطه. انا راني قطعت هنايا بالمقص. نحاول نهبط دابا ديك الكريمه ديالي. نتوما ودابا غادي ندوزو للتزيين. غادي ناخد
قطع ديال الموز هكا، وغادي ناخذ لابوش. بسم الله. نحاول نغطيها. نتوما غادي ناخذ حبيبات الشوكولا او البيب شوكولا، غادي نحاول نوزع عليها شويه. ودابا جات المرحله اللي شويه تبان صعيبه انما راه تعطي نتيجه رائعه. صافي ما كنضغطوش بزاف باش ما كتخرجوش هذيك الكريمه، غير كتحاولوا تغطيو هكا. صافي غنستمر ندير معكم واحده اخرى. كنقطع الموز كيف ما شفتوا شويه يكون غليظ باش كيطلع لينا هذيك الكريمه ما تكونش هابطه. صافي كنديروا عاوتاني نفس الطريقه عفوا ديال المره الاولى. ضروري تغطيو الموز باش يلقى ديك الكيك فين يلصق. زعما تكثروا هاد لي بيب دو شوكولا باش تخليو هاد الكيك اللي مفرتت يلصق ليكم. الا كثرتوه راه ما كيلصقش. كنظن ان الطريقه راها سهله مبسطه. الى عجبتكم كتبوا لي في التعاليق وجربوها. غادي نستمر سيداتي حتى غادي نكمل جميع القطع اللي عندي ونتلاقى معكم بالشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي ديال ميني كيك ديالي محشوين بالموز وكريم شونتيي. كنتمنى ينالوا اعجابكم. كيجي الشكل ديالهم رائع جدا وراقي. ممكن ديروهم في حفلات العيد ميلاد، يعني بزاف الحوايج، وكيوجدوا في الحين راه ما كيتعطلوش، كياخذوش الوقت كتير. نصف ساعه غادي توجدوا فيهم ميني كيك ديالكم. نتمنى ينالوا اعجابكم. وغادي نقطع وحده باش تشوفوها كي كتجي من الوسط. بسم الله. هانتوما كتجي رائعه رائعه لذيذه وزوينه. ما تبخلوش عليا بلي جيم، واللي مازال ما اشترك في القناه يشارك وبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم وفي مواقع التواصل. وشكرا لكم دائما مع مطبخ شيفا.